Normal. السلام عليكم متتبعينا الاوفياء، الزبائن الكرام، خاوتنا العزاز، من حدادا لحدادا. ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير كي العادة والعوايد. خاوتي، مع محل برانتو toujours toujours جديد. اليوم جيناكم بال solde خاوتي، لا les tapis. اطلعوا معنا وبارطاجيونا هذا ال live خاوتي. عام سعيد، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والهنا، وان شاء الله تكونوا كل عام بخير ان شاء الله، والعقوبة للأعوام الماجية ان شاء الله. خاوتي، اطلعوا معنا وبارطاجيونا هذا ال live maximum خاوتي باش نبدا معكم. اليوم درنا لكم solde، ال solde تاع les tapis. ادخلوا معنا خاوتي وطلعوا بارطاجيونا هذا ال live maximum. اليوم طابيات راهم كاع solde خاوتنا، طلعوا بمناسبة العام الجديد. طلعوا، اليوم راهي solde خاوتي، طلعوا ما تراطيوش مع محل برانتو، toujours متواجد في تيارت، طريق l'académie، رقم المحل 31. مرحبا بكم خاوتي. طلعوا طلعوا خاوتنا، بارطاجيو باش نبداو معاكم تم تم، باش نبداو معاكم ال live اليوم. اليوم راهي solde خاوتي، اليوم spécial كاع طابيات. اليوم les tapis تاع دراري صغار كبار، des 102 راهم كاع solde خاوتي. طلعوا معنا، بارطاجيونا هاد ال live maximum باش نبداو. طلعوا خاوتنا، بارطاجيو ال live. طلعوا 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 طلعوا. اليوم خاوتنا غير ال solde، اليوم راهي solde تاع العام الجديد. توليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. طلع معنا خاوتنا، طلع معنا خاوتي، بارطاجيو ال live. ماري مازال شوية، نزيدو شوية نقلعو. هيا بسم الله خاوتنا، اليوم دخلنا هادو les طابيات. عليكم السلام. دخلنا فيهم الكبار، فيهم ال ovale، فيهم ال carré. هادو des échantillons برك. كاين les couleurs فيهم، زاد كاين كمية، عندنا فيهم كمية الله يبارك. هادو الصغار. عندنا هادو هما، هادي في الكبيرة. هادي كبيرة في ال ovale وحدها، وحدها خاوتي، وحدها هادي. هام les couleurs، سلعة ما شاء الله. هام لي خاوتي، حاجة شابة وتدي رابون في الشباب. Solde. Solde، راهي solde خاوتنا، هذا راهي solde. هاولي هاولي خاوتنا، فيها ال ovale، فيها فيها ال ovale، هذه ال carré، هذه في الكبيرة، هذه في الكبيرة في ال carré. هذه راهي solde خاوتنا، راهي كاع solde اليوم. تلقاو فيها petit défaut هكذا صغير، كاين اللي فيها كاين اللي ما فيهاش، ماشي بزاف، تقريبا ما فيهمش كاع. كبيرة كبيرة شحال درتها؟ 50,000. كبيرة 50,000 خاوتنا، هذه كبيرة 50,000. عندنا الصغار هامليك، كاين في ال ovale وفي ال carré تاني. هامليك هامليك في ال ovale وفي ال carré، في الصغيرة وفي الكبيرة. هامليك خاوتنا، هامليك هذه الصغيرة، هذه في ال carré. كاين اللي شغل تلقى فيها تري هكا صغير، كل وحدة وش، كل وحدة وفيها، كاين اللي ما فيهمش، كل واحد. طابيات كوزينة بال rideau، والله ما كاين اختي، مازال ما دخلناش، كي يدخلوا ان شاء الله نديرو عليكم، نديرلهم live ان شاء الله. هاد الخطرة ما دخلوناش، دخلونا هذا فيها حتى تاع كوزينة، فيها كاع les motifs بزاف خاوتنا، كاين في ال ovale وفي ال carré، في الصغير وفي الكبير. طابيات هايلين خاوتنا، مازال فيهم les motifs، كاينين بزاف les motifs. على كل حال هادي شحال دارت خويا الصغير؟ 30,000. 30,000. هادي 30,000. 30,000 خاوتنا، الصغيرة 30,000 والكبيرة 50,000. صح، هذا tapis enfant هذايا، هاوليك ما شاء الله تاني هايل خفيف. هذايا تلقاو شوية فيه les défauts كدا منه، parce que solde. هاي solde الحجوز تاع لافابي، هادي تاع الاخر ماشي لافابي شنو. هاوليك خاوتنا tapis enfant تاع دراري. هاوليك خاوتي مازالو فيه les motifs، مازال les motifs. سما شنو درنا، شنو نقول لكم؟ هادو les tapis شحال راه؟ 120، 120. هادي 120 خاوتي، هي tapis تاع دراري 120,000. زيد واش عندنا؟ هادي tapis صغير، tapis صغير هذا تاع chambre، هاوليك tapis صغير وحده بلا descenderie، bien sûr. هذا وحده وفيه les هذا ال solde اللي كيما خطر عام. ال solde، ال solde solde اللي كان يحوس على tapis تاع 200 وزيادة. 220. تاع 220. دخلنا هاوليك ماشي ب250، راه ب220. تاع دراري اختي 120,000، تاع دراري دار 120. وهذا دار شحال؟ 220. هذا tapis صغير دار 220. الارضية تختلف. نشوفوا مع الارضية هذه. كاينه البيضاء وكاينه الكحله. كاينه الكحله، البيضاء شحال؟ 220. 220 في الصغيرة. في الصغيرة هي راه عندنا كبيره، هذا 2 على 3، هذا الكبير 2 على 3 خاوتي، هاوليك. Même pas 1 متر 80 2 80. 180 على 82. اه. معليش، مش 180 على 82، هاوليك ال motif تاني فيه، الله يبارك. تلقاو فيه les défauts bien sûr. Solde، راهي solde الحالة. Les zones كاين اختي، دخلنا les zones مرحبا بك. هذا شحال؟ 250. 250 هذا خاوتي. شفاونا على الارضيه، انا في الارضية البيضاء. الارضية البيضاء هذيك. هذا 250. ندخلو في الارضية الجلديه، هذيك الارضية تختلف في هنايا، هذيك حاجة شابه تاني، هذا بدا هايل، les motifs، les motifs روعه. مازالوا بزاف. هذه motifs خاوتي بزاف. هذا في الصغير. هذا في الصغير تاع الجلد. يشفاونا على الارضيه. OK، ماشي مشكل. الارضية تاع الجلد الصغير 250. 250 هذا. والاخر 220. اه، الصحة. هذا 250 خاوتي. والكبيرة هذه. هذا الصغير شحال métrage تاعو هذا؟ والله ما على بالي، المهم الصغير. هذا متر هكذا 32. اه. متر 50. هاك. هذا متر 50 هذا اختي. وعندنا هذا كبير تاني شباب. تاع الجلد. هاولي هاي الأرضية تاعو تختلف، ماشي كيما الأخرى. هذا ماشي كيما الأرضية البيضاء، هذه الأرضية كاس كحلة هايل صح. فيه بزاف les couleurs خاوتي. وكمية ماشي كبيرة باش ما كمية شوية، راه شوية شوية، ماشي حاجة. يعطيك. كمية شغل محدودة باش يكون في علمكم ولا. فيه les couleurs تاني. هذا 300,000، هذا كبير دا 300، والآخر كبير شحال دار؟ شوف عاود لهم. هذا كبير 300. تاع الجلد. تاع الجلد، الصغير تاع الجلد دار 250. صح، والكبير هذا tapis الأرضية البيضاء هذا 250. يعطيك الصحة. 250، والصغير هذا تاع 220، الأرضية البيضاء هذه تانية. وعندنا هذا تاع دراري 120 باش تشفاو. وعندنا هذو les tapis الصغار 30,000، والكبار هكذا 50,000 هكذا. C'est bon خاوتي، بارطاجيو لنا هاد ال live maximum، الله يحفظكم. كمية ماشي كبيرة. كمية محدودة ماشي كبيرة باش يكون في علم تاعكم. نقول لكم شكرا، بارطاجيو لنا هاد ال live maximum خاوتي. المحل تاعنا متواجد في تيارت طريق l'académie، رقم المحل 31. مرحبا بكم، نفتحوا على 9 خاوتنا. وشكرا ليلة سعيدة وشكرا، عام سعيد مرة أخرى. السلام عليكم وشكرا خاوتنا، بارطاجيونا هاد ال live maximum، الله يحفظكم، شكرا.